J'ai eu la chance باش نمشي لل festival ديال السينما ديال كان. عرفتي، راه من السالمية لكان واحد الاحساس عجيب بزاف. Parmi les images اللي كيفكروني في احسن الذكريات ديال l'enfance ديالي هما هادو. كنت فيما تندور تنغني، كنت كنحس براسي vraiment مرتاح وانا فوق الخشبة ديال المدرسه، واخا ما كانش ال matériel، واخا ما كانوش les moyens، كنا كنحيحوا vraiment. كان هذاك النهار ديال عيد العرش وديال يوم التعاون المدرسي كان هو la fête عندي، حيت تنديروا الانشطه، تنشطحوا ونغنيو وهذاك الشيء. وحتى le fait انني كنت كنلعب في الفئات الصغرى ديال النادي الرجاء البيضاوي، كان كيعجبني بزاف نمشي نلعب كره و j'étais gardien de but. واخا بعض الخطرات كنت كنبقى نلعب كان الموسيقى وكان كندير طام طام في البارو، كيدخلوا عليا البيوتا. Mais bon، من بعد كملت الدراسة ديالي والتحقت بالمدرسة ديال الفنون الجميله، وكانت احسن expérience، احسن 4 سنين دازت في حياتي، حيت enfin كنت كنقرا هذاك الشيء اللي كنبغي. واول مرة وليت كنجي انا هو الاول في القسم، وليت كنحس بالكيان ديالي، وليت كنحس vraiment بانني واحد الانسان اللي عنده واحد الطموح، عنده واحد الرغبة وعنده واحد l'envie. وفاش يلاه بديت في l'école des beaux-arts، j'ai eu la chance باش نمشي لل festival ديال السينما ديال كان. عرفتي، راه من السالمية لكان واحد الاحساس عجيب بزاف. باقي عاقل مزيان على البابيون اللي كنت لابس، شريته ب 15 درهم في شارع محمد الخامس. و vraiment هاد le décalage كان زوين، c'était un voyage vraiment intéressant بالنسبة ليا، حيت شفت كيفاش الناس، les artistes vraiment كيعيشوا، وكيفاش la valeur اللي كتعطى للفنان au vrai sens du terme، وكيفاش الفنان خصو يعيش، وكيفاش الفنان خصو البعد ديال الخدمة ديالو فين تقدر توصلو. هذا le dessin هذا هو واحد le dessin اللي غير المجرى ديال الحياة ديالي من تلميذ un artiste في les débuts ديال la carrière professionnelle ديالو. هذا c'était mon projet de fin d'études، سميتو Le Guide casablancais. C'est mon premier tome ديال la bande dessinée اللي خدمت عليه pendant des années، وهو باش خديت الدبلوم في l'école des beaux-arts. كنت سعيد بزاف انني ن imprimer اول مره. الصراحة حتى ال feedback ديال الناس ملي درت la première exposition ديالي في la Villa des Arts كان عجيب بزاف. وهذا الكتاب كله كنت كنرسمو في ma chambre في السلميه، وكنوجد غير باش ناخذ ديبلوم. مني خرجت اول كتاب ديالي، ما كان عندي حتى شي sponsor. كان عندي الله وكانوا عندي الوالدين ديالي، sponsor كبير بزاف، un grand support. J'étais leur petit garçon entre trois filles، ما كبرت حتى خرجت لهم العقل مساكن. Et c'est toujours un énorme plaisir انهم يكونوا حاضرين في les expos اللي كندير pour la réalisation ديال les œuvres اللي كنخدم et pour le développement ديال ma carrière. الله يسمح لينا vraiment من الوالدين، parce que بلا بهم انا بعدا زعما ce que je suis aujourd'hui ما عمرني كنت غادي نقدر نكون، la vérité. هنا فين pour moi c'était la maturité artistique، هنا فين حسيت براسي نقدر ندير البلاصة ديالي في ال milieu artistique marocain ون représenter المغرب في le secteur ديال la bande dessinée partout au monde. Donc c'était le deuxième tome ديال la BD اللي صاوبت، سميتو Le Casablancais 2: From Casablanca with Love. C'est ce personnage-là اللي سميتو المداني et c'est هو le porte-parole ديالي artistiquement parlant. C'est un personnage que j'ai créé pendant des années, que j'ai développé au niveau trait, au niveau dessin, couleur وحتى caractère. C'est le vecteur ديال الخدمة ديالي كلها، وعليه كندير ال focus باش ن développer كاع les concepts اللي كنخدم. هاد des dessins كنت خدمتهم en collaboration مع جميله، et c'était une carte blanche اللي عطاتنا باش نعبروا على الفن ديالنا، انا وبزاف ديال les artistes marocains بحالي. C'était une opportunité pour nous de retravailler le patrimoine marocain بواحد الطريقة اللي moderne و en même temps كتحترم الماضي والموروث الثقافي المغربي في le cadre ديال المغربي original، اللي كتساعد les jeunes créateurs، كتعطيهم واحد الفرصة ديال الابداع باش يوصلوا الاعمال الفنية ديالهم للناس. ومن اكثر الحوايج اللي حفزوني انني ندير هاد l'expérience هادي هو ان داك الطفل اللي مازال في الداخل ديالي، qui a toujours adoré جميله، باقي فيا، وجميلة من اكثر الحوايج اللي كيفكروني في l'enfant que j'étais. الصراحه، من نهار بديت حتى الساعة اللي كندوي فيها دابا، الخدمة ديالي هو هذاك الشيء اللي كنبغي، وهاد المسالة بوحدها كتخليني كنعيش وانا مرتاح، حيت le passe-temps ديالي كامل هو الهواية ديالي. النصيحة ديالي اللي نقدر نعطي للشباب المغربي كامل هو الا كنتي كتبغي شي حاجه، تبعها حتى لاخر حد فيها، وما تخلي حتى شي حاجة تحبسك كيف ما كانت هذيك الحاجه. يكون ديما نيشان، يخدم مزيان، حيت الخدمة هي الاساس ديال الحياه. الا كنتي كتخدم مزيان، كنتي اغراس اغراس، غتعيش حياتك كلها مزيانه وغتكون مرتاح في الضمير ديالك ومرتاح في الحياة ديالك.